كوستا كون بينا تيبا يا صاحبة البيت ما بتحكي إسباني حتى. ما بطلبوا فلوس، بطلبوا كوكاكولا. مساء الخير من هذا الهوستل اللي نازل فيه في مدينة بويرتو اسكونديدو في المكسيك. وأحلى شيء بالهوستل إنه في شجرة مانجو، فكل شوي بتوقع حبة وبناكلها. عندهم كمشة مانجو كتير، بتقدر تاكل 3 أيام فقط مانجو. جيت هون على أساس كان بدي أقعد لي كم من يوم في هاي المدينة، فيها شواطئ بتحس حالك في بالي. لكن سمعت عن مجموعة من السكان الأصليين، وفي واحدة كانت بدها تساعدني أشوفهم، بعيدة 3 ساعات من هاي المدينة. فبدل ما أقعد عند الشواطئ طلعت هناك. انطلقت برحلة 3 ساعات للوصول لمدينة اسمها بينو تيبا. ممكن فيها أشوف المكستكس، السكان الأصليين للبلاد. وأول ما وصلت لقيت روكسانا بتستناني عشان نبدأ جولتنا. Están las letras que dicen Pino Tapa. Sí. Ven a ver. Ah, Ella es mi hija también. Ana. Ana, Ana Rosalía. mucho gusto. ¿Hablas inglés? No, más o No. menos. أول مكان اجيته هو على بيت روكسانا. تعرفت على بنتها أنا. والبيوت بالعادة بيكون في عندهم ساحة بالنص هيك مفتوحة على السماء، والغرف متوزعة في حوالين المكان. كتير حلو لأنه كأنه جاي جوا الطبيعة. في عنا شجر، في عنا هاموكس. طلعنا بالجبل ودخلنا واحد من البيوت. صاحبة البيت ما بتحكي إسباني حتى. Queremos pasar a ver cómo estás tejiendo allá. No habla español? No, No. Es mixteco. no. Ella habla su lengua. دخلنا على واحد من البيوت الموجودة في الجبل للناس الميستكس. فاللي أنا فاهمه إنه هون بيجيبوا القطن الطبيعي، بيعملوا منه خيطان، بعدين من الخيطان بيعملوا خيطان أحسن وبلونوها، وبعدين بيروحوا بيعملوا منها أواعي وبينزلوا ببيعوها في البلد. قديه الإشي رهيب إنه كل إشي هون معمول بالإيد. أول مرة بدخل على مكان زي هيك. Este es algodón natural. Se llama algodón cuyuchi. Y es un algodón que se da aquí en esta región. Lo sacan y lo hacen así, hacen la bola. Y de ahí hacen el hilo. Esa es la terminación del hilo. Del hilo para tejer la enagua. Y este es un color característico de aquí de la región porque no se da en ningún otro lugar. El hilo que está haciendo lo pasan para este lado para empezar a hacer la enagua. Entonces, para lograr el color morado de la enagua, sacan el caracol del mar y al caracol se le extrae una tinta color púrpura. Y es esa tinta la que permite darle los tonos morados a la enagua. Y el caracol se regresa al mar. Muy interesante. Sí. Yo ñaño'i añoca kuyu. ñaño'i akuña kuyu. عم نحاول نحكي مع الناس هون، أغلبهم مش عم بيحكوا معنا إسباني، ما بيحكوا إسباني. ودخلنا على بيت تاني. عندهم هذا البيت اللي أنا فيه هو البيوت اللي بيعيشوا فيها في الجبال. بيت بسيط جدا زي ما شايفين. في عنا هاموك اللي هي بقعدوا عليها على الأغلب، في 2 حتى مش واحدة. وعلى الأرض بحطوا زي فراش اللي معمول بس من السعف أتوقع، أو إشي زي هيك من الخشب. استغربت ما في تخوت عندهم، بعدين شفت هدول شكله بفردوا على الأرض. وبحطوا مخدة وهيك بيناموا. بسيطة جدا الحياة، بس مبسوطين. سألتها مرتاحة، قالت لي كتير مرتاحة. Cómodo. Si tú duermes cómoda, estás cómoda, Ah, si sí, te sientes pues. cómoda. Ajá. Ajá, sí. Sí, ellas están acostumbradas. ¿Cómo estás? Bien Bien. tomado. المطبخ عندهم جاي برا البيت. هذا هو المطبخ، مكان بسيط. بيعملوا التورتياز هون عشان يعملوا التاكوز، بس حاطين كل إشي للمطبخ هون. Como dicen hola. Naku ika naku michon kadio. Naku micho non cardio. Ajá. Es hola. Ajá. ناكو ميتشو. والعجيب انه كل بيت بندخل عليه بتلاقي فيه اشجار مختلفه. هلا دخلنا على بيت عندهم شجره مش عارف شو هي النبته، بس يعني شكلها اشي غريب مش عارف، فواكه. والمره اللي دخلنا عندها قبل شوي كان عندها شجره مانجا. كل حدا عنده شجر مختلف وشغلات مختلفه، عايشين على الطبيعه من الطبيعه وحياتهم بسيطه. لقينا بيت من اللي كانوا بيعيشوا فيهم الميستكس هدول قبل زمان. يعني هلا جديد صاروا يبنوا من الاسمنت طبيعي وزي اي حدا غيرهم، لكن لقينا في عدة بيوت فقط اللي ضايلة اللي لسه بيبنوا بالقش. البيت هذا عمره تقريبا اكثر من 100 سنة.
كتير قديم، كانوا يعيشوا هدول فيهم زمان. هاي هي القهوة اللي عم بيعملوها هلا. أول ما دخلنا البيت شفناها فدخلت ألحق ريحة القهوة. Están tostando el café para después molerlo y hacer el café en polvo. ريحة القهوة الطازجة هاي عاملينها هلا وطاحنينها هلا. سي موي ريكو بيرفكتو. شوفوا بيعملوا كل شيء هون على الحطب، وهلا اكتشفت انه هذا اصلا مش حطب، لانه هون قد ما باكلوا ذرة فشكله بضل عندهم اللي هي بقايا الذرة زي ما شايفين، فشكلهم بيستخدموا هذا الخشب بيحرقوه مع الشغلات اللي بتنحرق تحت عشان يحمصوا الاشياء. Este es el maíz y son los diferentes colores del maíz. Sí. Es amarillo, puede ser blanco, puede ser vino, negro o de colores, como aquí. De repente te puedes llegar a encontrar una tortilla roja, color amarillo. أكثر شيء بضحك هون إنه الناس لما بدهم إيانا ندفع لهم ما بيطلبوا فلوس، بيطلبوا كوكاكولا. كل حد رحنا عنده بنقول له ممكن نصور، بقولنا بس بتجيبوا لي كوكاكولا. Dijo que nos dejaba tomarle fotos adentro de su casa si le comprábamos una Coca-Cola. Gracias señora. Muchas gracias. فشهوني على حبة كوكاكولا مع إني بشربش غازات صراحة عشان السكر. بس واو. هاي عندهم طعمها غير. اوكي معهم حق. Hoy en la casa de Roxana Pérez voy a probar la tamales de Tichinda. فأنا هلا مش عارف شو حكيت، بس هي حكت لي أحكي هيك، بس أتوقع إنه أنا راح أجرب هاي الشغلات هلا. اسمها تمالس، جربناها قبل في فيديو الأكل، بس هلا راح نجرب نوع مختلف اللي هي بتكون ذرة مفعصة ومخلوطة بشغلات. فهلا احنا راح نجرب المخلوطة بالمحار، وبتكون ملفوفة بالغلاف تبع الذرة. Y lo hacen con masa y un poco de chile y mucha hierba santa. Es una hierba que solo se da en esta región y se llama hierba santa. للأمانة طعمها رهيب جدا، يعني ما بتخيلوا، يمكن هاي من أذكى الشغلات اللي أكلتها في المكسيك لهلأ، ومش موجودة إلا في المدينة اللي احنا فيها بينوتيبي. هي زي ما حكينا محار معمولة بصوص ومطبوخة جوا غطا الذرة، وفي جوا معها ذرة مهروسة وبتاكلها هيك. بس الصوص نفسه خرافي، ما بعرف كيف ممكن أشرح لكم الطعم. خلطة زيوت مع بهارات مع المحار مع الذرة، مطلع شيء رهيب. هون عندهم عشان يتنقلوا في اشي اسمه كولكتيفو، اللي هو بيكون بيك اب. هذا هو بيطلعوا فيه الناس بقعدوا في المنطقة الخلفية هاي، وباخدهم اماكن، بالعادة اماكن قريبة. فاحنا رايحين هلا على الشط، بدنا نقابل السمر المكسيكيين. المكسيكان السود بالأصل هم أحفاد للأفارقة اللي تم استعبادهم في العصر الاستعماري الإسباني تقريباً في القرن السادس عشر، وتم إحضار بعضهم للعمل في القارة الأمريكية، ونسبة أخرى منهم هربوا من أمريكا على المكسيك لما كانت العنصرية ضد السود في أوجها بالولايات المتحدة الأمريكية. Hola. ¿Cómo estás? Bien joven. De Corralero soy. Me llamo Carmela Rodríguez. يجينا على مكان اسمه كوراليرو. هاي المنطقة اللي بيعيش فيها السمر اللي عايشين في مدينة بينوتيبي. لما تيجي على هذا الحي فجأة حسيت حالي رجعت على قارة أفريقيا، حتى في توك توك ريكشو. Todos los gentes aquí comen pescado. Sí, todo. Normalmente. Todo. Todo. Aquí se llama el pueblo Corralero. Sí. Este pueblo es muy bonito, se llama Corralero por la laguna Alautengo. وأول ما وصلنا البحيرة تعرفنا على زلمة واضح إنه عازف القرية، بيعزفوا هون موسيقى ما بعرف شو اسمها، بس بيعزفها بطبلة ومعاه فك حصان ميت، وبيعمل تشكتشبة بأسنان الحصان، بيطلع معاه موسيقى، والولاد اتجمعوا من القرية عشان يرقصوا. Tírame una fruta para mi venado, tírame una fruta para mi venado. Llevo comandante, pone el sombrero, botón colorado. Tírame una fruta para mi venado, tírame una fruta para mi venado.
Allá platicamos sin que nadie nos vea. A la cocaleca, baila cocaleca. Quijada es de un caballo que le decían el travieso. Sí, se murió. Se lo trajo taco loco y lo entorzonó y se lo llevó para la playa y ahí murió el caballo. يا اخوان هاي المرة مش طبيعية كيف بتضبط الامور. جابت لنا الشرطة ياخذونا رحلة في البحيرة. فطالعين رحلة بالبحيرة مع الشرطة. شوفوا هاي النقطة اللي احنا فيها، هي النقطة اللي بيلتقي فيها النهر اللي هلا كنا فيه بالقارب مع البحر. فهون البحر، هون النهر، هون بيلتقوا، وموفقين يا رب. لقينا بالقرية مكان عم بيعملوا فيه السمك على الجمر حاطين مليون سمكة وعمالهم بشوا فيهم. رهيب. شوف. وهلا رجعت الهوستل وشجرة المانجو اللي باكل منها كل يوم. مش طبيعي كيف صدف بتصير، حدا وصلني بحدا للقيت حالي في قرية ما بعرفها مع ناس ما بعرفهم بيحكوا لغة بعرفهاش. قضينا يومين كاملات ما حكيت ولا كلمة انجليزي، بس عرفنا نتواصل بجميع الاحوال من الشغلات البسيطة اللي تعلمتها هاي الفترة. كانت تجربة رهيبة، تعرفنا على السكان الاصليين، سكان السود اللي موجودين في المكسيك، اكلات جديدة. كل هذا لاني حكيت لتجربة جديدة ما كنتش متأكد شو حيصير وراها. المهم استمتعنا. هذا كان فيديو اليوم، كثر الله أسفاركم، نشوفكم بالفيديو الجاي. سلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم. احنا هلأ في وسط المدينة، وللأمانة ما في ولا إشي بدي أحكي لكم إياه، بس الإضاءة طالعة كتير حلوة على الكنيسة وعلي وعلى الحياة. الغروب اليوم بجنن، فقلت بس بدي استغل الضوء واحكي اشي، وفيش اشي احكي.